قبل قليل من دكتور برهان غليون اعتراض على مشاركة إيران. أولا، ما برأيك الفكرة وراء تشكيل هذه المجموعة، ولماذا الخلاف على إيران تحديدا أن تشارك أو لا تشارك؟ طبعا اسمح لي أولا أن أنقل استهجان الشارع السوري والشعب السوري بما خرج به وصرح به بالأمس. طبعا الناطق باسم الخارجية السورية والحكومة السورية سيرجي لافروف، ولا أقولها الروسية، كونه صرح ونطق باسم النظام السوري، وكونه طبعا النظام السوري لم يبقى لديه أي أحد يصرح بما يجول في خاطر هذا النظام في قتله وإغاله طبعا في القتل للشعب السوري. وطبعا تحفظ الشعب السوري اليوم على موقف روسيا ومشاركة إيران في أي اجتماع يدعو لحل الموقف في سوريا يأتي طبعا من حرصنا نحن كسوريون على التأكيد بأن هؤلاء هم شركاء في قتل السوريين. روسيا وإيران شركاء إن كانوا في دعم النظام سياسيا أو لوجستيا أو حتى عسكريا، وحتى في الآونة الأخيرة ثبت تورطهم في القتال الذي يجري في سوريا ضد أبناء الشعب السوري. فمن أين طبعا سيرحب بهم الشعب السوري؟ هم غير مرحب بهم كونهم قتلوا ومشاركون في قتلنا في سوريا. لكن الحوار ضروري، حتى إذا نظرنا إلى خطة كوفي عنان تنتهي بحوار بين جميع الأطراف السورية، وهناك من ينوب عن هذه الأطراف السورية. يعني إذا أنت ألغيت إيران وألغيت روسيا وألغيت هذه الدول التي تقول أنها تقف ضد الشعب السوري، هذه أيضا تدافع عن مصالحها وعن مصالح جزء من الشعب السوري الذي هو يشكل النظام. النقطة في كوفي عنان تقول أنه في النهاية سيكون هناك حوار. إذا لماذا يتم إقصاء طرف من الآن؟ يجب أن لا يتحاور، يجب أن لا يكون موجود على الطاولة. يا سيدي، أولا من أقصى الآخر هو من التف واصطف ودافع عن هذا النظام. الشعب السوري يعلم جيدا من هو الحليف ومن هو العدو، وإذا كان هناك مصلحة لروسيا أو حتى إيران أو أي دولة لا تزال صامتة أو تقف بالخفاء مع هذا النظام، نقول لها المصلحة الأولى والمصلحة الأهم هي مع الشعب السوري. خيارات أي دولة لا تدعم النظام نقول لهم مع الشعب السوري، إن كانت اقتصادية أو حتى اجتماعية أو أي شيء أو حتى الدعم السياسي سيكون من الشعب السوري. روسيا ستخسر قريبا إذا بقيت في تعنتها هي وإيران مع هذا النظام. نحن لا نهرب من مسؤولياتنا ولا نقول أن هناك نعم سيكون حوار مع هذه الدول، ولكن على مبدأ الند. لا نكون نحن طبعا في الطرف الأضعف ويكون هم الأقوياء الذين يملون علينا شروطهم كشروط القوي. نحن الآن في سوريا شعب لديه خيار ويعرف الطريق ويعرف ملامح المستقبل، ويريد من هذه الدول أن تحترم سيادة الشعب السوري وسيادة سوريا كبلد ووطن. طب إذا رفض المعارضة لوجود إيران، وأيضا هناك رفض دولي، البند السابع، وأي تدخل دولي لا يمكن أن يتم بدون موافقة روسيا، ما الخطوة القادمة دوليا وما الخطوة القادمة أيضا من جهة المعارضة؟ الخطوة القادمة من جهة وتوحيد المعارضة السورية ككل، وتخرج ككلها كجسد واحد متحد نحو هدف مشترك وهو إسقاط هذا النظام. نعم، أنا متفائل جدا كوننا الآن الدم أسمى من كل الخلافات التي تجري على الأرض والتي تجري طبعا في مكاتب المعارضة السورية أينما كانت. ولكن هذا مستمر منذ عام ونصف يعني. يا سيدتي مستمرون، ولكن الشعب السوري له الخيار، والشعب السوري حتى إذا ما بقيت المعارضة، وأقول عن نفسي إذا ما بقينا مختلفين، لا للشعب السوري الحق في سحب الثقة من أي معارض كان يتكلم باسم هذا الشعب السوري. وما يخص إيران، نقول لإيران كفي عن دعم النظام السوري وكفي عن قتل الشعب السوري في كل المدن وكل المحافظات، حتى لا تكوني قادما في المستقبل ستكوني تحت النظر وتحت المجهر في مراقبة الشعوب لك ومن الشعوب طبعا، ومن هذه الأنظمة التي تدعي أنها تدعو إلى الحلحلة. هي طبعا أنظمة تدعو وتدعم التطرف في بلادها، تدعم طبعا قمع الحريات وقتل المواطنين، فكيف لا أن تأتي بحلول؟ وإذا كانت المصالح الدولية تقتضي أن تكون روسيا موجودة فلتكن، ولكن ليس بشروطها هي. الحديث الآن يتم عن ضرورة وقف العنف وإراقة الدماء والبحث عن تسوية سياسية وليس حل، تسوية سياسية. هل يقلق المعارضة هذه التسمية، موضوع التسوية السياسية؟ لأنه عندما نتحدث عن تسوية يعني أن السلطات السورية النظام الآن سيكون شريك في هذه التسوية في المستقبل. نحن في سوريا لن نكرر الخطأ العراقي والسيناريو العراقي السابق. نحن في سوريا اليوم لا ندعو إلى حلحلة الدولة السورية بالكامل، لا ندعو إلى استهداف الجيش السوري بالكامل كونه جيش الوطن، ولا ندعو لحلحلة الأحزاب الموجودة. نحن ندعو اليوم إلى تطهير لهذا النظام القائم في سوريا، كون سوريا للجميع. سوريا وطن يتسع للجميع ولكل ما فيه، ولكل من أخطأ هناك توبة، ويجب عليه أن يرجع لهذا الشعب ويصطف طبعا بجانب خيار الشعب المقاوم لهذا النظام. ولكن هناك رؤوس في هذا النظام يجب
على العالم كله محاسبته طبعا لارتكابهم وإصدارهم أوامر مباشرة بقتل الشعب السوري. وهؤلاء طبعا مستحيل الحوار معهم كونهم لا يحاورون، فقط يحاورون بالدبابات وبالسلاح. طب من المرشح للحوار باسم يعني السلطات السورية أو النظام هنا؟ فليخرج من هذا النظام الشرفاء وليقولوا نحن نحاور على هذا النظام إن كانوا داخلا أو خارجا، ونحن سنكون معهم. نعم، الناطق باسم شبكة شام الإخبارية عبد الله أبا زيد، شكرا جزيلا شكرا لكم. لك.